بالديانات الشرقية عندهم مفهوم مميز لوصف آلية عمل الذات الإلهية في الكون، واسم هذا المفهوم هو ليلة، وكلمة ليلة بتعني لعب، ومعناها إنه الله باستمرار عم بيلعب لعبة مع حاله، والكون هو ساحة حدوث هذه اللعبة. ولما تطلع للحياة ومجريات أحداثها بتشوف إنها فعلاً لعبة، زي أكنها مسرحية، كل حدث بيؤدي للحدث اللي بعديه. مرات بتكون أحداثها متوقعة ومرات بتفاجئك. وجوا دراما الحياة منخوض بأشياء كتير بتخلينا ننبسط ونزعل، نتسلى ونزهق. إحنا عادة ناخد الحياة بشكل كتير جدي، منعرفها ومنحصرها داخل إطارات فكرية وفلسفية، وكل شخص عنده منظور لكيف الحياة المفروض إنها تكون. والديانات السماوية، الإسلام والمسيحية واليهودية، هي ديانات كتير جدية لأنها مبنية على مفهوم الثواب والعقاب، الجنة والنار. فبيقولوا لك إنه أنت كإنسان عندك حياة واحدة وفرصة واحدة إنك تثبت جدارتك، وإلا بتكون فشلت بامتحان الحياة. بس إنه ننظر على الحياة بهاي الطريقة الجدية بتسبب لنا كتير أسى ومعاناة غير ضرورية، وهذا لأننا مش شايفين حقيقة الأمر، مش شايفين إنه الدنيا بواقع الحال عم تلعب فينا يمين الشمال بمسرحية الحياة. الله حدا لعوب ومش جدي أبداً، وهو بحبنا، عشان هيك بحب إنه يلعب معنا. وهذه جزء من رحمته إلنا، إنه الحياة تكون لعبة ومش سلسلة من الأحداث الجدية. فإذا شبهنا الحياة بالمسرحية، ممكن نعتبر الله هو المخرج تبعت هاي المسرحية، بحيث إنه باستمرار بوجهها بأماكن جديدة ومثيرة للاهتمام. فلما نشوف هذا الاشي رح نستنتج إنه ما في ضرورة إن نصارع بطريقنا عبر الحياة ونخوض فيها بشكل كتير جدي، لأنه إذا وافقنا إنه نكون مشاركين بلعبة الحياة، وقتها رح تمشي الحياة بسلاسة أكبر، ورح تتحول حياتنا من إشي مكئب وممل لمغامرة مشوقة. بس ممكن إنك تعترض على هذا الكلام، ممكن تقول كيف ما ناخذ الحياة بجدية؟ الحياة مهمة ومش لازم نستهتر فيها أبداً. بس مش المقصود إنك لما تخوض بلعبة الحياة إنك رح تكون مستهتر، بالعكس، هي معناها إنك تكون مهتم ومشارك بالحياة وتعتنقها من جميع جوانبها، لأنك بتحب إنك تلعبها، فبدك تلعبها بشكل كامل. وحدا تاني يمكن كمان يعترض ويقول كيف الحياة مش جدية؟ طلع حياتي قديش صعبة، طلع قديش عم بعاني. وهذا الكلام ممكن كله يكون مزبوط من ناحية، بس اللي لازم نشوفه هو إنه الصعوبة هي جزء من لعبة الحياة نفسها، هي جزء من المسرحية. فالمسرحية مرات بصير فيها أحداث محزنة ومأساوية، مثل ما بصير فيها أحداث مفرحة وفكاهية. وفعلياً لازم تصير هاي المآسي عشان نعتبر المسرحية حلوة ومثيرة للاهتمام. وبرضه لازم تتذكر إنه كل موقف صعب بيعلمك دروس معينة بحياتك، ولما تتعلمهم بتصير بني آدم أوعى وأحكم. إذا قدرت إنك تعيش حياتك بهاي الطريقة، إنك تكون شجاع كفاية إنك تحرر حالك من قيود الجدية اللي بفرضها عليك المجتمع، راح تصير حياتك كلها فرح وسلام داخلي، لأنه ما في إشي راح يأثر عليك بشكل سلبي، وهذا الإشي راح يقربك من الله ويحسسك برحمته الأبدية.